السلام عليكم ومرحبا بكم في مطبخ ام فاروق للطبخ والحلويات. اليوم جيتكم بزوج وصفات: وصفه الفلفله نشويها دروك ونقليها ونوريها لكم الطريقة تاعي، ووصفه البوراك. نبداو على بركة الله. راني نشوي، كملت كاع صوالحي، دوك نوريكم كي نديها ثاني طوماطيس ونشويها، تجي عندها بنه رائعة من تشويها. دوك نقيها ونطيبها قدامكم. وعندنا الوصفة الثانية بوراك. شيرات، راني نقيت الفلفله تاعي وقطعت البصل جنوحه. شوفي سيداتي، كي طيبيها للضيف ديريها غير بالثوم، بصح انا اليوم درتها لافراد العائلة عادي، درتها normal بالبصل. دوك ندير البصل تاعي يتقلى قدامكم ونرجع لكم. البنات، نجيب البصل تاعي تقلى، دوك نخليه هكا زايدة النار، دوك نقص نخليه يتكرمل شوية ونرجع لكم ندير الطوماطيس والفلفله تاعي نحط. وتاتي بعد ما تكرمل لي هذا البصل، راني الطوماطيس تاعي اللي كانت مشوية شويتها مع الفلفله، قلعت لها الجفه تاعها ودرت معاها الثوم. انا دائما عندي الثوم من ال congélateur واجد. نخلط كلشي مع بعض هكا، كي يتجمر لي كاع هذا البصله مع الطوماطيس وتولي la sauce خاثره، ندير عليه الفلفله تاعي، راني منقيتها ووجدتها وقطعتها. وتاتي راني صايم دخلت غاية الطوماطيس مع البصل في بعضها بعض، جمرت طابت. دروك ندير لها الفلفله. الفلفله قطعتها غير بيديا، سيكتها زعما سيقات سيقات، ما درتش الخدمة. ونحركو غير بالمعروف تاع اللوح ولا تاع البلاستيك، وما كان له نضربوها هاك بالفرشيطه ولا بالمغرفه اللي بغيتها تقعد la forme تاعها شابه. نديرو شوية ملح، شوية ملح، شوية حرور، شوية حرور. ومن نقرب نطفي ندير شوية زيت زيتون تجي شابه. دروك نقعد واحد ربع ساعة ولا 20 دقيقة وانا نحرك فيها غير هاك. هادشي كي تمرسوها بالفرشيطه ما تجيش غاية، غير هاكا la forme تاعها. دوك شوية نوريها لكم في الطبسي. رانا جينا للنهاية، انا ما عشانيش، هاو العشاء اذن، كملنا الفلفله تاعنا. دوك بالخف نوريكم البوراك، تحضير البوراك بالخف ما يشدنيش. هيا شوية هكا نوريها لكم في صحن التقديم. رانا خواتاتي رجعنا لوصفه البوراك. عندي بصل وقطعته جنوحه، عندي هذا الدجاج طيبت به حريره او خرطو على جهة باه تقدري ديري viande hachée، thon، دجاج خضر، دجاج طايب اللي عندك. عندي fromage Edam، عندي فاني تشيزي، الديول، sole، كاس حليب، مغرف فرينه بندير بهم la sauce béchamel. دوك نروح نقلي البصل ونوريكم. ها البصل تاعنا نديرو غير ملح وخروه غير بصل. اصلا البوراك يجي بنين بالدجاج والفرماج، هذا يعطيه نكهة شابه. شوية ملح، شوية خروف، ما قويش الملح لاخاطش الفرماج مالح. مليح. بعد نقص عليه نخلوه يقلى غير على غربه. دوك نوريكم la sauce béchamel كنديرها. هاي la sauce béchamel تاعنا، نديرو مورو نخلوها تذوب، نزيدو مليح كي تذوب نديرو عليها اللبن. نضيف ندير عليها كاس مغرف تاع فرينه، هاينا مغرف فرينه، هنا نخلطوها هيك، نخلطها مليح. ندير لها كاس تاع حليب. نخلطو مليح دوك يذوبو كاع هذوك الحبيبات. منا تاني البصل تاعنا راه يطيب، باش نوجدو هاد البوراك اسهل منه مكاش. قال لي هادي اليوم البوراك تاعنا برعاية ملح وحرور، هذا مكان ما نديرو لا كيري لا توابل وحده اخرى. دوك نوجدو صوالحنا ونرجع لكم نعمر البوراك تاعنا. مغرف هنا بلا ما نساو مغرف تاع فرماج تاع ايضا، هذا مليح les gratins، مليح البوراك. نحركو ندوبها مليح. ها هو درك الفرماج تاعنا يذوب، ها البصل قريب يطيب. دوك نوجد لكم البوراك، ندير لكم الحشوه كي نعمرها. شيرات راني جبت البصل والدجاج، هذا déjà طايب، نخلطو في نص بيشاميل، نخليه من يبرد لي نقعد نعمر فيه الحبة تاعي ونكمل الوصفة تاعي. هاني خلطتو كاع، ها تخلط مع نص بيشاميل. دوك من يبرد نبدا نعمر في الحبات. هام البنات، ها وين الخليط تاعنا برد، وكنت زدت له شوية من ايدام، زدت له زوج مغارف à part المغرف هذيك اللي درتها ثاني في la sauce béchamel. ها هو نزيد ال portion cheesy. دوك نعمر الحبة تاعي. التعمير عندك اختياري، بغيتي ديري الحبة على زوج، بغيتي ديري على ثلاثة، كيما طلع لك. انا الحبة باين نعمرها كيما تاع الاعراس، كاع حبه كبيرة صاي. نضيفي شوية fromage cheesy، ديري هكا باش يتعمر، déjà راه معمر فرماج. تبغي ديري مثلثات، تبغي ديري هكا حبه كاملة، تبغي تقسمي الحبة على زوج كيما طلع لك. دوك نعمر كاع الحبات تاوعي ونعاود نرجع لكم ونزيد الزوجة معاكم. نكمل نوريكم كي غادي نقليه. تعمروه من ياكلوا يسيبوه معمر. كما قلت لكم اللي يكون عندكم ال thon، دجاج عندكم قديم تاع بايت، تاع شوربة، تاع حريره، اي حاجة، viande hachée، كاين اللي يديروه غير بال thon والفرماج. تبقى عندكم هادي. دوك نكمل كاع الحبات تاعي ونرجع لكم. البنات ها شرط علي البورك، درتهم كاع في 10، دوك خبزات 10 درتهم. ها راني محمية الزيت، ها ندير غير قد ما نغطي قد الحبة من تحت، خاطر تكون قوي يتحلي حبات يتحلي. نخليه كيما هكا، منين نشوف حمارو حبات من تحت نقصلها. المقله تفد لي قيس 3 حبات. قيس فوقهم الزيت هكا. دوك نوريكم نقلب الحبات. ها نقلبهم حمرين. انا في الدار يقولوا لي طيبيهم بزاف، يتحضروا لنا. نزيد حبه وخواتاتي نكمل كاع القليه نوريكم في صحن التقديم. خواتاتي رانا جينا للنهاية. هاو الحشا تاعنا، هاو البوراك، شوفوا كي جا محمر مقرمش. تكون نقسمو قدامكم. وتشوفوا، شوفوا كي راهي تقرمش، شوفوا شوفوا تقرميش جا شباب بزاف وطيبه. ها هي ها عشاء اليوم، الفلفله اللي قلت لكم عليها، البوريك، سلطه، درت شوية حريره. اليوم في الحق راهي عندي وحده حبيبتي عزيزه عليا وحبيبتي وحبيبه اختي، اسمها ام يوسف الخياطه. يعني دخلوا عندها، راهي تطلع في la page تاعها فين خياطتها وكاع. عزيزه عليا بزاف، ما بغاش تغبني حتى الصباح. اليوم الصباح قالت لي جايه، درت لها عشاء خفيف وصاي، قالت لي نعرفك تغبني روحك. وان شاء الله تكون الوصفة تاعي عجبتكم. الى اللقاء الى وصفه قادمه.